مرحبا جميعا. ما لقيت حدا عم يصور بالمطبخ، قلت نحن بنصور بالمطبخ. تابعونا. مرحبا جميعا. رح نحكي اليوم عن اتخاذ القرار، واتخاذ القرار من اهم المهارات اللي بيتعلمها الانسان على طول حياته. رح نحكي عنها اليوم باسهاب، باختصار. تابعونا لحتى نشوف شو رح نحكي عن اتخاذ القرار. مثل ما سبقت رح نحكي اليوم عن اتخاذ القرار، وهو امر مهم لانه نتعلمه من نحن واطفال. ماما بتسالنا بتاخذ جبنه ولا خياره على المدرسه، بتاخذ تفاحه ولا بندوره. المهم، فاتخاذ القرار لما يكون الامر فردي متعلق بالشخص نفسه يمكن يكون اسهل من لما يكون اتخاذ قرار جماعي. كيف يعني اتخاذ قرار جماعي؟ اتبع الانسان على مر التاريخ كثير طرق ليتخذ قرار جماعي. حكينا عن القرار الفردي، وهلا عم نحكي عن القرار الجماعي اللي هو ناتج عن قرار جماعة من الناس. بدنا نختار طريقة القرعة، نكون مجموعة وكل واحد بيرشح نفسه، بالنهاية نقترع الاختيار الأفضل. وفي ناس حبت أكثر الطريقة الأقرب للرأي الجماهيري اللي هي الانتخاب أو التصويت. وفي ناس التزمت بالقرار الواحد الناتج عن الرأس الواحد وسموها الديكتاتورية، اللي صاحب القرار هو الذي يفرض القرار. طريقة الانتخاب الإيجابية الأولى لطريقة الانتخاب والوحيدة إنه نحن أخذنا قرار. صعوبة اتخاذ قرار تتعلق بموضوع المسؤولية. لما أكون أنا شخص وعندي ضرورة إني آخذ قرار فهي المسؤولية لي. أما لما بجي بعمله أنا على شكل انتخاب، عندي قرار أول، قرار ثاني، قرار ثالث، مين بنحاول نتخذ واحد منهم. فبعمل انتخاب وبنصوت لأفضل قرار. بالمقابل الغالبية اللي صوتت لهذا القرار هي بالمجمل مسؤولة عن صحة هذا القرار من خطأ. تمام؟ فمثلا أنا عندي شركة، في عندي مجموعة من الخيارات، رفع سعر أحد السلع، فنحن كأعضاء مجلس إدارة الشركة رح نصوت لاتخاذ قرار برفع السلع المعينة. فلما بصوت 7 من أصل 10 لأجل رفع سعر هاي السلعة، فهن المسؤولين عن نجاح الشركة أو فشلها في حال تم تنفيذ هذا القرار. لكن بالوقت نفسه ما بدنا ننسى انه في 3 من اصل 10 من الاشخاص اللي موجودين بالشركة صوتوا لا لاجل اتخاذ هذا القرار، وهدول نسبة مهمة انه نحن نبحث فيها، لانه في حال ما بحثنا فيها فيعتبر هن اشخاص مهمشين ليسوا من اصحاب القرار. ممكن يكون اللا تبعيتهم هي الصح. الفخ الثاني اللي بتوقع فيه نظرية اتخاذ القرار بطريقة التصويت هو فخ بسموه 95/5. ليش سموه 95/5؟ اللي هو انه 5% من الاشخاص اصحاب قرار فاعل للامام، 5% من الاشخاص اصحاب قرار فاعل للخلف، لكن في 90% اللي هن منحازين اما لهدول الخمسه او لهدول الخمسه اللي هن لا يملكون قرار لكن يملكون حق التصويت. وهذا الامر الاخطر، انه انا كشخص مؤثر من 5% دول انا قادر على جذب 90% لياخذوا نفس القرار اللي انا عم روج له، لكن هن ما عندهم قرار في قرارة نفسهم، ما لهم اصحاب قرار. تمام؟ هذا الموضوع كثير خطير. لما انا بدي صوت لاي امر فانا جذبت الناخبين تجاهي، إن كنت أنا تقدمي أو إن كنت تراجعي، إن كنت إيجابي أو إن كنت سلبي. كثير مهم إنه أنا أكون كشخص موجود بين 5% دول وال5% دول، ما أكون موجود ضمن 90% اللي هن مجرد انحياز لأحد قرار الطرف. المشكلة الأهم إنه عم نشوف هال 90% غالبا ما عم تكون منحازة لأصحاب القرار الخاطئ. ليش؟ لأنه الخطأ سهل. الخطأ ما له بحاجة للقوة، ما له بحاجة للتغيير، ما له بحاجة لأني أنا أتحدى الخطأ، بالعكس أنا ماشي مع التيار. لذلك مثلا بنشوف إنك أنت تقول إنه هذا الفيلم ما له كويس، رح تواجه كثير من الانتقادات. ليه؟ لأنه العالم كلياتها شايفته إنه كويس، بالوقت اللي هو فيه سرقة، فيه اغتصاب، فيه إلى آخره. ومين هني العالم كلياتها؟ هني الشريحة اللي بتحب هاي الاشياء، شريحة المراهقين عم تصوت للافلام، عم تعطي ريت
للأفلام. طيب هذا الريت مين المسؤول عنه؟ مسؤول عنه العدد اللي عم بيقوم بالتصويت. كويس. طيب هذا العدد عم بيقوم بالتصويت، هل هو صاحب قرار أم هو منقاد بأفكار معينة، منقاد بمشاهد معينة، منقاد إلى آخره؟ فاليوم بنشوف فيلم كتير مهم وكتير فيه قيمة اجتماعية، فيه أفكار اجتماعية بناءة، ما عم ياخذ ريت عالي، لكن بنشوف فيلم فيه سرقة، فيه اغتصاب، فيه مشاهد إباحية، عم يكون التقييم تبعه كتير عالي وعم يتناقشوا فيه العالم كتير وعم ياخذ ويعطي ويجيب. ليه؟ لأنه الفئة اللي بتحضر أفلام هي فئة بتحب هذا الشيء، وهذا ما معناته إنه هذا الفيلم يستحق هذا الريت. ننتبه أنا على أي أساس عم قيم وعلى أي أساس عم بنتخب. هل أنا لاحق المجموعة أو أنا شخص من 5% صاحب قرار، حتى لو كان قرار خاطئ أو قرار صحيح. كون صاحب قرار، ما تكون تابع لأصحاب القرار. شكرا انكم سمعتوا الفيديو. بهمني كتير انه نشغل هاد وهاد وهاد وهاد. كتير مهم انه نشغل مخنا، نفكر، نبحث، ندور على الصح. اليوم درسنا موضوع طريقة التصويت. ليش ما ندرس؟ فكر بيني وبين حالي طريقة القرعة، فكر بيني وبين حالي طريقة اتخاذ القرار من قبل شخص واحد. أي من هاي الطرق هي الأصح؟ قرار بيرجع لكم. تابعونا دائما مع نتعلم مع ماهر. سبسكرايب ولايك كومنت وهالشغلات كلياتها. شكرا لكم. باي باي.